واهم من يظن أنه حين يقتل قائدا من قادة المقاومة أو حتى حين يقتل كل سلسلة القيادة والسيطرة في المقاومة الفلسطينية أو اللبنانية أو غيرها، واهم إن ظنوا أنهم يقتلون روح المقاومة فينا، يقتلون روح المقاومة في الشعوب العربية ويخضعوها للوحش الإسرائيلي. هذا لن يحدث. قتل هؤلاء يذكي نار الجهاد ونار القتال ونار الصمود ونار المقاومة. هذه أرضنا، نحن ندافع عن حقنا، ندافع عن تاريخنا. المقاومة الفلسطينية مستمرة بإذن الله تعالى رغم كل هذا الإجرام الصهيوني ورغم كل هذا الإبادة التي تحدث بحق شعبنا الفلسطيني. لأعزل الأنظمة العربية، الشعوب العربية كاملة مطالبة بدعم المقاومة الفلسطينية بكافة أشكال الدعم، بدلا من الدعم العسكري والسياسي. المقاومة فكرة، وبإذن الله هذه المقاومة باقية ما بقي الزمن. كل الشعارات تسقط، كل الشعارات، فليسقط غصن الزيتون، فليسقط غصن الزيتون. بايعناك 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 ويا سنوار بايعناك، ويا سنوار بايعناك، ويا سنوار بايعناك. بايعنا رجال الأنفاق، وبايعنا رجال الأنفاق، بايعنا رجال الأنفاق، ويم يحيى. يا شهيد بايعناك، يا شهيد بايعناك، ويا شهيد بايعناك. وبدنا نقاتل اليهود، بدنا نقاتل اليهود. بالأمس يستشهد القائد السنوار الأسطورة الذي بهر الشرق والغرب والأمريكان والإسرائيليين، ولكن هذا الاستشهاد هو شهادة حسن سلوك ثابتة لا يحتاج إليها أن قادتنا في المقدمة، وأنهم يعيشون مع مقاتليهم فوق الأرض وليس تحت الأرض فقط، وهي سهم في عيون الظالمين الفاسدين الذين يتهمون المقاومة الصامدة في فلسطين، في غزة، في لبنان، في اليمن، في العراق. إن استشهد قائد سينبت مكانه 100 قائد، وإن استشهد مقاوم سينبت مكانه 1000 مقاوم. نحن في هذه المنطقة ندافع عن وجودنا، ندافع عن أرضنا، ندافع عن حريتنا وكرامتنا، وليس أمامنا من طريق إلا المقاومة، ليس أمامنا من طريق إلا النصر أو الموت. سنبقى هنا ننتصر أو نموت. بدهم يعطوها لعباس، بدهم يعطوها لعباس، بدهم يعطوها لعباس. يا مولانا في جبليا بينادوا على المسلمين، بنصرك احنا واثقين، وبنصرك احنا واثقين، وبنصرك احنا واثقين. المقاومة مستمرة حتى رحيل عن كل فلسطين من نهرها إلى بحرها، والشعب الأردني يؤكد في شوارع عمان وقوفه مع المقاومة ومع الشهداء، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يلحقنا بهم، كما نشيد بالعملية التي جرت اليوم، فجر اليوم جنوب البحر الميت من الجانب الأردني. فنؤكد أن جذوة المقاومة مستمرة مهما كان يستهدف من شهداء.